طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا صلى الله عليه وسلم. أيها المبعوث فينا صلوا عليه. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع طلع من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة يا رسول سلام عليك صلي يا حبيب سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك يا رسول سلام